مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. या अकरम الخلق ما لمن ألوذ به، या अकरम الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. कौन दींदा हिम पना हर मुसीबत आम खास तू है मेरी तकियागा। فإن من جودك الدنيا وضاعتها، فإن من جودك الدنيا وضاعتها ومن علومك علم اللوح والقلم. आप दे कुल इल्म दाहिक जुज़्व है लोहो कलम। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.